فرحتي اليوم وسعادتي ما بعطيها لحدا. اللي ما بيعرف، شاب ويليام صار معه حادث واحترقت سيارته قدام المعرض على طريق المطار، ورب العالمين انت لك سرعة عند رب العالمين طالع من السيارة. اللي شاف الفيديو شلون احترقت، هذا الزلمة له خاطر وله سر عند رب العالمين. السيارة ايجار وصار له ياخذها 3 ايام، مزبوط ولا لا؟ 3 ايام عم يشتغلوا عليه. ونزلنا فيديو انه بدنا نلم حق السيارة، وبظرف 3 ساعات الحمد لله رب العالمين التم حق السيارة. انت من وين الاصل؟ انا الاصل من السويد. الاصل من السويد. يعني انا هي رسالة اقسم بالله لكل الشعب السوري، رب العالمين بده يبعثها، انه نحن شعب واحد وبنحب بعض. وقت طلعت من السوزوكي وشفت السوزوكي عم تحترق، ما كل الخلق ركضت؟ كل العالم قطعوا الاوتسترادات وركضت لعنده. ما سالوا انت من وين، ما سالوا ايش اصلك، ما سالوا. نحن كلنا سويدة، الساحل، كلياتنا اخوه واهل، وبدنا نعمر هالبلد كلياتنا ان شاء الله سوا. انت وجه رسالة للشعب. اول شيء شكر كله لمعرض برويا والشباب اللي عم يشتغلوا فيه. نحن صله رب العالمين بعتنا، ما لنا علاقة. يعني اللي شاف شلون المنظر لما هجموا على السيارة على الجهة الثانية وقطعوا طريق المطار، يعني كل واحد مو سألان عن حياته، السيارة شعلان النار فيها، هجموا على السيارة، طفوا السيارة. لا يشكر الناس لا يشكر الله يعني. رب العالمين اختارك. طبعا كسر جهازه، والسوزوكي كانت معه اخذ ايجار وفيها بضاعة. نحن رح نفصل هلا بشكل عام اللي دفع اللي صار. ايش صار عندك على الشام كاش؟ 2000 دولار مقدمه مباشر حولنا اياها. الخير من هولندا زائد جوال من هولندا، وجاب له جوال. طبعا كوهني عم بحكي معهم فيديو. هي الشباب بحلب، فرجينا الجوال بعد اذنك. عم سلموها بمعرض حلب، جوال و2000 دولار. اعطيني حسابات الشام كاش على السريع. نحن هذا الشام كاش اللي حطيناه على الفيديو. تمام، فرجينا. ايوه، نحن الحمد لله رب العالمين التم المبلغ تقريبا 4000 دولار. حق السوزوكي 3000 هو تقريبا. حلو. ونحن وإذا والده بحب يوجه كلمة، كان خايف من والده وقت لبت السيارة. الله يديم الغيرة. اي والله. من هالشباب. اي والله. ويطول اعماركم ويوفقكم ويرزقكم اكثر واكثر. لك الله يديمك. وشكرا لكل انسان قدير وبيساعد، ويطول باعماركم. وثاني شغله، شكرا لكل انسان ساهم. اي والله. بانقاذ ابني. والله ما حدا قصر من الحريق ومن هالازمه اللي نحن فيها، وكثر خيركم والله يوفقكم. والنعم. الله يسلمك، الله يسلمك. اخوي اياد، تشرفنا فيك، وامانه بترجع على الشغل مثل قبل واقوى، وبترجع بتشيل حمال، وبترجع بتشتغل، بترجع بتطلع سوق الهيل، وبتقول يا رب، ولك سر عند رب العالمين. والله التبرعات اللي وصلتنا على الشام كاش هي بالدولار، وال5 دولار والنص دولار. بالنص دولار، والله بالنص دولار كلهم بالدولار وال10 دولار. وبظرف 3 ساعات التم حق السيارة. الشعب السوري كله هيك، كله اهل نخوة، اهل فزعة، والنعم بالجميع، ما حدا يدخل فتنة بيناتنا، كلياتنا شعب.